كما قلت لكم، ملي تشوفونا جالسين كنديروا فيديو جالسين، نعرفوا لا حول ولا قوة الا بالله. والله الا عندنا واحد المثل بالريفيه كنقولوا ملي كيكون شي امر واقع بالمعنى ديال بدون تعليق، ولكن داك المثل بالريفيه كنقولوا يسم ضاير عجب كفوز، يسم ضاير عجب كفوز. ما كنعرفش نجمع الفم مزيان. المهم هذيك كتستغلي ولادي، كتستغلهم اكبر استغلال. شوفوا خوتي، كتصور لي ولادي، انا ما كنصيفطش ولادي عندها، انا كنصيفط ولادي عند باهم، وباهم دبر راسو يصور ولادو، دبر راسو داك شغالو. وصلنا ليها ما قدرتيش تنهي الامر. النهار اللي بديتيه بديتيه باللعب، النهار اللي بديتيه بديتيه بالتجارة، ولكن النهار اللي بغيتي تسديه فلت لك من يدك، ما تقدريش تسديه. صافي بحال النار في الهشيم، ملي كتنتشر العافية اي وقيده وحده تشعل لك العافية، ولكن باش توقفيها ما تقدريش توقفيها، فقدتي السيطرة عليها. داكشي اللي وقع لك دابا، هاد النار هادي ما كاينش اللي غادي يطفيها قدك انت، اللي شعلتيها. غتقول لي غروا بيا وهادو وداروا لي فلوس، ما كنعرفش نجمع الفم مزيان. المسؤولية ديال الاسرة ديالك كما انا كنتحمل المسؤولية ديال الاسرة. المهم هذيك وكنقطع اي كتستغلي ولادي، كتستغل عندنا معاك ولا صنعنا معاك. حتى انا كذلك ملي كنكون باغا نتعامل مع شي انسانه، تنتعامل معها لله، لله في سبيل الله، ولو بنصيحة، ولو بنصيحة، يعني ما كنتسناش ال plaisir، ولو بشي تعامل، ولو بشي le geste، ولو نتعاونوا ماديا par exemple. المهم ما كنتسناش داك الانسانة منها plaisir، non داك الشخص ولا داك الانسانة اللي تقلق منه. على الاقل اللي ما قال لك الفم، اللي ما يقول خير يسكت. والجرا ولا كان شي مصائب جراهم في رجليك صافي. انا من نهار اللي جيت كنشوف وكنراقب وكنشوف شنو درتي في هاد، ما كنعرفش نجمع الفم مزيان. كدوري في حلقة مفرغة كالهبيله. المهم هذيك كتستغلي ولادي، كتستغل لا حول ولا قوة الا بالله، وكديري في الزبايل. وشكون اللي كيحصل فيهم؟ حنايا. شكون اللي كيدفع الثمن؟ حنايا. حنا دائما مضطرين، حيت مشاركة معك هذا الراجل، مضطرة انني نتحمل مسؤولية ديال اخطائك، مضطرة انني نتحمل مسؤولية ديال المشاكل اللي كديريهم، مضطرة انني نتحملك. لا حول ولا قوة الا بالله. ما عرفتش كيفاش سلطك عليا الله. كتقولي لي انا شتت لك شمل، سمحي لي انا جيت اللي قال بوكريشه، قلت له بوكريشه انا شتت لك شمل، قال لي لبنى جيتي لقيتي الكاس مهرس، قال لي لا ماشي مهرس، لقيتي الكاس من دق دق ما فيه ما يتجمع. قال لي سيري عطي الراحة لراسك، انت جيتي لقيتي المراة ضاربها بتطليقه وعاجبها راسها وجايبه لي مفوض وكدير لي باي. قال لي شنو درتي انت؟ جيتي لقيتيها مطلقه، درتي فيها خير رجعتيها، ولكن ماشي ديال الخير. عنده الحق، ماشي ديال الخير، وكانت غلط. يا ربي لو كان عطاني ربي فرصة في هذه الحياة باش نراجع راسي، خطا واحد اللي ندمت عليه في حياتي، ما عندي حتى خطا كيعذبني في حياتي قد اللي عطيت الموافقة. ديك الساعة نقول له سير تلعب مع قرانك، ما كاين لا موافقة لا والو، عجبك الحال جلس، ما عجبكش الحال adiós amigos والله يعاون. وديك الساعة يمشي يطلقني، ومن بعد شنو غيوقع؟ ولو كان راني هانيه من هاد المشاكل. ولكن حكمه الهيه، كنرجع وكنقول هادشي كله حكمه الهيه. اولا من ديك صلاة الاستخارة اللي درت ملي جا خطبني، ربي يسر لي الزواج معاه بواحد التيسير ما بعده تيسير. كنقول ومن بعد يعني جلست وصبرت ودوزت وقاسيت، في النهاية كنقول شنو هذا الخير اللي كان باغي لي ربي باش يسر لي هذا. هاد الزواج هذا رغم هاد المصيبة اللي عندنا في حياتنا ومسببه لنا هاد المشاكل. عرفتوا لو كان ما كانتش، لو كان رحنا كنعيشوا احسن حياة. للاسف الشديد، للاسف الشديد، بروسي، نحس اسود تابعنا، لا حول ولا قوة الا بالله. ها نتوما دابا خرجت سيدي قالت لك راه الراجل عطاها ال cadeau بالحياة بالحشمه. ديري ابنتي ديري، انا ماشي ما كنجيك، ما شاركين حتى حاجة. قالت لك داك النهار هذوك اللي كيديروا راسهم باغيين يشاركوا، كيحشيو راسهم بالسيف باش يشاركوا معنا الاسرة ويشاركوا معنا الدم. الحبيبة شاركه معاك الدم بالهلا يطريه لك، عرفتي، بالهلا يطريه لك. شاركت معاك الدم. عقلتي نهار اللي قلتي لهم في الكواليس لعمتك بالضبط، قلتي لها لو كانت الموت تشرى لو كان راني شريتها لك. قلتي لهم، قلتي لها لو كانت الموت تشرى لو كان شريتها لضرتي، ولكن ما كتشراش الموت. ما.